الضربة الركنية، وزع داخل منطقة الجزاء بالراس، لكن ترجع من دفاع الاتحاد الرياضي بتتاوين، لكن العايب في مرة ثانية يرجع بكرة على اليمين، اختيار للترجي، تمام، جول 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 جول، الهدف الأول للترجي الرياضي التونسي، العايب يسجل، زكريا العايب. أحسن سيناريو للترجي منذ البداية، الدقيقة الرابعة ترى الإعادة مشاهدينا الكرام، وأريحية لطارق الثابت، أحسن سيناريو، وهي كرة على الجهة اليمنى العايب على داخل منطقة الجزاء، ثم ترجع له بوم على اليمنى، أرضية غلط الحارس المرمى الفريوي. رجع الكرة من جديد إلى يانساس بلمسة واحدة مع رودريغو رودريغيز، رودريغو رودريغيز يصوب، والهدف الثاني للترجي بصنعة برازيلية، بصنعة برازيلية يرقص السامبا البرازيلية. الهدف الثاني للترجي، الهدف الثاني للترجي، هدف ممتاز جدا واكيد بصنعة برازيلية. التحذير 1-2 بين يانساس ورودريغيز، هاي الكرة 1-2 يانساس في التحذير، التصويب كيف ما جات تعمل rebond قدام الحارس علي الفريوي، وثاني هدف الترجي من قبل رودريغو رودريغيز الذي ينتظر التنفيذ. توزيع كرة بالراس، جول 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 لفريق الترجي الجزائري توغاي، وكأنه بطرق ثابت في هذا الشوط. زوج تغييرات ناجحة لفريق الترجي البرازيلي، الثاني الثالث هذه المرة توغاي يصعد أمام الجميع ويضرب الكرة. هاي الإعادة مشاهدينا.